السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. عندكم الشوفلور والبيض. هاجيو نصايبوا انا وياكم الد وجبه ممكن تصايبوها بهاد جوج المكونات، كتجي لذيذه وما كتاخذش الوقت، كتوجد بسرعه وكتشبع ومغذيه. حتى الناس اللي ما كيعجبهمش الشوفلور بهذه الطريقه راه كيجي لذيذ بزاف. غير جربوه وان شاء الله غيعجبكم. كناخذ الشوفلور على حسب الكميه اللي بغينا، كنحلوه على هذا الشكل هذا، يعني كنحلو الوريضات وحده وحده، ومن بعد ما كنحلوه كنديروه في الماء وكنديروا ليه قطيره ديال الخل. كنخليه في داك الخل واحد شويه ومن بعد كنغسلوه وكنديروه في الكسكاس. غادي نبخرو حيت انا الخضره ما كنسلقهاش باش تحافظ على الفوائد ديالها. هنا درتو في الكسكاس وغادي نديه على النار، غادي نخليه يتبخر، راه ما كياخذش الوقت دغيا كيطيب. هنا درت المقله على النار، درت فيها البصله وشويه ديال الثوم وشويه ديال الزيت. غادي نشحرهم واحد شويه ونطفي عليهم، ماشي يطيبوا غير باش تسهد البصله حيت بهذه الطريقه كتجي بنينه احسن الا درناها هكاك. كناخذوا البيض، هنا خديت بعض البيضات، دائما البيض على حسب الكميه ديال الشوفلور، حيت الشوفلور درتو كتير شويه، ودرت قزبور ومعدنوس مقرطين والثومه بودر والبصله بودر والابزار والملح الكافي. وكنديروا لا 2 ملاعق كبار ديال الدقيق. كنخلطوا المكونات مزيان حتى كيتخلط الطحين مع المكونات. من بعد ما خلطتهم مزيان، هنا الشوفلور من بعد ما طاب غادي نمعسو بالفرشيطه، ماشي غادي نمعسو مزيان، غير غنحلوه باش يبقى باين. غير كنحلوه بهذه الطريقه غير شويه. ومن بعد ما حليته دابا غادي نزيد عليه ديك البصله والثومه اللي شحرت، ونخلط المكونات مزيان. من بعد ما كيتخلطوا كناخذوا الشوفلور وكنخوي عليه الخليط وكنخلطوه. خصنا نخلطوه مزيان حتى كيتخلط مزيان مع الخليط الاول. هنا المقله دهنتها بشويه ديال الزيت وغادي نخوي فيها الخليط. من بعد ما درت الخليط في المقلاة كما كتشوفوا كنقدوه مزيان بسباتول ولا بشي معلقه. باش يكون مقاد، ما تجيش جهه طالعه وجهه نازله. ومن بعد كنديروه على النار تكون مهيله بزاف باش ما يتحرقش لينا، باش يطيب على المهل. كنغطيوه وكنخليوه حتى كيبانوا لينا الجوانب ديالو محمرين، حيت الا طاب راه كيبانوا الجوانب محمرين، وحتى داك البيض في الفوق ما كيبانش، يعني حتى الفوق كتكون ناشفه. نقلبوه على شي طبيصيل بحال هكا، وكنرجعوا ديك الجهه اللي كتكون الفوق باش تحمر. راه دغيا دغيا كتحمر، ما كتاخذش الوقت. من بعد ما كتحمر كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. كنقطعوه وكنقدموه، راه كيجي لذيذ بزاف. ان شاء الله تجربوا هذه الطريقه ونال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجايه.